لو سألتك دلوقتي انت حقيقي بنسبة كام في المية مع الناس اللي حواليك؟ كم مرة لبست قناع علشان تعجبهم؟ الصدق مش بس انك ما تكذبش، الصدق هو انك تكون انت. احنا بقينا شطار قوي قوي في رسم الصورة المثالية على السوشيال ميديا، في الكلام اللي بيرضي الناس، بس التعب الحقيقي بيجي لما نرجع لبيوتنا ونقلع الأقنعة دي ونكتشف إننا تايهين. الصدق مع النفس هو أول طريق الراحة. وعن قيمة الصدق وجمال الروح، الشاعر أبو الفتح البستي كان قال بيت شعر حلو جدا. قال إيه بقى؟ أقبل على النفس واستكمل فضائلها، فأنت بالنفس لا بالجسم إنسان. وكمان في بيت بتاع الشاعر صالح بن عبد القدوس قال فيه: وزن الكلام إذا نطقت فإنما يبدي عيوب ذوي العقول المنطق. قرارك النهاردة في موقف واحد بس، قول الحقيقة اللي انت حاسس بيها فعلا، من غير ولا تجميل ولا أقنعة. وأثرك قرار صغير النهارده.